ملي كنخرجوا من دارنا كيخصنا نعرفوا نتفاوضوا. ملي كنمشيو للمارشي كيخصنا نعرفوا نتفاوضوا مع الشخص اللي غيبيع لينا. ملي ولادنا الصغار كيطلبوا منا شي حاجه كيخصنا نعرفوا نتفاوضوا. ملي كنبغيو نزيدوا في الصالير ديالنا كيخصنا نعرفوا نتفاوضوا مع الباترون. ملي بوليسي كيشدك في الطريق كيخصك تعرف تفاوض. التفاوض لا نيغوسياسيون جد مهمه. فهاد لا فيديو غنعطيكم لي تكنيك اللي الاف بي اي كيستعملوا في التفاوض ديالهم مع لي برونور دوطاج، الناس اللي كياخذوا الرهائن. اول حاجه خصكم تعرفوا في التفاوض في لا نيغوسياسيون اللي خصكم تيفيتيو اللي كدير المشاكل بزاف اللي هي لي زيموسيون. المشاعر جمعهم في صاك ولوحهم ملي تكون كتفاوض. الا خليتي المشاعر ديالك يدخلوا كون على يقين غادي تخسر داك التفاوض لا نيغوسياسيون اللي انت داخل فيها. نعطيكم مثلا كيعيطوا عليك في المدرسه كيقولوا لك راه ولدك دار شي مشكل. انت كأب ولا انت كأم كتمشي عند ولدك ولا بنتك اوتوماتيكمون كتقول لا راه ولدي هذا، كتبغي تدافع عليه. هنا المشاعر ديالك اللي كيتغلبوا عليك. ولا كتبغي تبيع دار، انت كيجيو كيعطيوك واحد الثمن المارشي ديال دارك، انت دارك مربي فيها واحد العاطفه، كبرتي فيها، عندك لي سوفنير، ولكن هذاك اللي غيجي يعطيك اوفر ما عارفش هادشي. انت ملي كتبدا تفاوض معاه كتدخل العاطفه. اول حاجه تيفيتيو في التفاوض نساو ليموسيون العاطفه. ثاني حاجه مهمه خصكم ديروا في التفاوض نساو المواضيع اللي كتجبد الصداع. بحالاش؟ بحال الدين، بحال السياسه، بحال الرياضه. مثلا واحد جالس كيبدا يهضر على واحد الحزب، وداك اللي كيبيع ويشري معاه هو في حزب اخر. ولا انت غادي مثلا للشينوا عندهم شي حاجه ثقافيه اللي ما خاصكش دير، عيب حشومه عندهم ما تجبدش معاهم المواضيع. ولا مثلا شخص ودادي كيبدا يهضر على الوداد وهو كيبيع ويشري وكيهضر على فرقته. هادو اشياء في المفاوضه ما تجبدوهمش. كاع المواضيع اللي يقدروا يجبدوا الصداع ما تهضروش فيهم. واحد القضيه اخرى، كاينين المواضيع اللي كيخلعوا. انت عارف هذاك الشخص اللي كتفاوض معاه شنو في الداخل الباطني ديالو خالعو، وهو كيشك انت فيك داكشي. جبد داكشي حطو فوق الطبله. مثلا شخص اوروبي كيتفاوض مع مغربي، حنا البنوك ديالهم ما كيتيقوش فينا. فاش كتبغي تبيع وتشري معاهم كيقول لك لا ما نطلقوش لك السلعه، تطلق لينا فلوس، لا لي بنك ديالنا خصها تعرف لا بنك. مهم ما عندهمش ثقه في لافريك اون جينيرال. مني كتكون اون نيغوسياسيون حاول تجبد هادشي، تقول ليه انت ما كتثقش فيا على الخلاص. ها شنو الماضي ديالي، ها لي التفاوضات اللي درت، ها لي زوبيراسيون اللي دوزت. هذاك الشيء اللي كيخلع وداك الشخص اللي كتفاوض معاه عارفو كيخلعو، حطوا ليه. جد مهم، ضروري يا الاخوان. التعاطف، لومباتي يا الاخوان، ضروريه مهمه. شنو هو التعاطف؟ هو واخا انا وياك ما متفقينش كنحاول نفهم الفكره ديالك. مثلا بلاد محاربه مع بلاد، راه واخا هاد البلاد ما متفقاش مع الافكار ديال هاد البلاد، ولكن كتحاول تفهم الافكار ديال ديك البلاد منين جاو اصلا. نعطيكم واحد المثال. في واحد الحديث شهير ديال الرسول صلى الله عليه وسلم، فاش كانوا جالسين، هاد القصه راه الاغلبيه ديالكم ما تكون عارفه، ملي كانوا جالسين في المسجد وجا واحد الاعرابي وبدا كيتبول في المسجد، وناض سيدنا عمر جبد السيف بغى يقتلو، والرسول صلى الله عليه وسلم قال لهم لا خليو نسمعوا مالو، خليو بعدا تيسالي. الرسول صلى الله عليه وسلم كان عنده التعاطف، كيبغي يسمعك واخا ما متفقش معاك، ما كيلتجاش للصداع هو الاول. التعاطف في المفاوضه الاخوان جد مهم. خاصك تعاطف، ماشي هو كيهضر وانت كتسنى شنو تجاوبه، لا هو كيهضر وانت كتحاول تفهم شنو اللي خلاه يفكر بحال هكاك. التعاطف هادي الا وصلتوا لها الاخوان وتا انا كنحاول نوصل ليها، راه هي الطوب ديال المفاوضه. ملي تكون كتفاوض ديما قلب على لا، تجيك غريبه. علاش؟ ملي الشخص كيقول لك لا كطرح واحد السؤال وكيجاوبك بلا، كيحس براسو متحكم في ديك لا كونفرساسيون. ماشي الا قلتي ليه مثلا واحد السؤال وكيقول الا قال كيبقى راد البال، كيقول هذا راه جايبني لشي حاجه. مثلا شخص كيكون غادي في الطريق كيقول لك عافاك واحد الدقيقه بغيت نسولك واش عافاك عندك وليدات، واش الا شربتي الماء غتحس براسك مزيان. اوتوماتيكمون انت فاش كيتسولك داك السؤال كتقول هذا تحت راسو شي حاجه غادي يسولني. اما ملي كتقول لا، ملي كطرح عليه سؤال وكيجاوبك بلا، الشخص الاخر كيحس براسو متحكم. وملي كيقول لا راه كيتسنى تقدر تجرو اما ملي كيقول راه اوتوماتيكمون
غيمشي لك لا. المهم هاد القضيه راه تكنيك شويه الاخوان. ديما طرح سؤال باش يبدا لك الشخص الاخر بالله، باش يحس براسو هو اللي متحكم في لا كونفرساسيون ماشي انت، ولكن راك انت اللي متحكم. في بعض المفاوضات كيكونوا جوج اشخاص كيبداو يتشاروا، فاش كيساليو كيقول لك اجي نتقاسموا الصبر، انت تطلق شويه وانا نطلق شويه. هادي ما تدخلوش فيها الاخوان، خايبه. علاش؟ ملي كتقول اجي نتقاسموا الصبر راه واحد تقدروا تكونوا بجوج مضرورين في ديك البيع والشراء. هذيك نتقاسموا الصبر، فضل ما تبيع ما تشري، ما ديرش، ما توصلش لشي اكور، ما دير حتى شي التزام، احسن ليك من هذيك نتقاسموا الصبر. انا نعطيكم واحد المثال. تخيل واحد الشخص بغى يخرج بالليل، غادي خارج مثلا هو ومرته، كيقول غنلبس واحد الكوستيم كحل وغنلبس معاه صباط كحل. جات مرته قالت ليه لا راه غيجي معاك صباط مارو، لبس صباط مارو. هو كيقول لها انا بغيت الكحل، وهي كتقول ليه المارو، وانا بغيت الكحل انا بغيت المارو. نتقاسموا الصبر هي شنو؟ هي غيلبس فرده مارو وفرده كحله، يعني حتى واحد فيهم ما قضى غرض، هو غيخرج ما رابح والو. نتقاسموا الصبر الاخوان راه ما خداماش في جميع الحالات. لي بروفيسيونيل دو لا نيغوسياسيون يقدر يجرك لهاد نتقاسموا الصبر ويكون هو اللي رابح. ديما رد البال. واحد العامل مهم بزاف في اي مفاوضه هو الوقت. الوقت والحد الاقصى. الحد الاقصى هو كاين واحد ديدلاين غتوقف. هاد لوفر غتسالي عندها 10 ايام وغتسالي. انت كشخص كتولي ما بغيش تزقل ديك لافير. هادي كيديروها السماسريه بزاف. كتمشي تشوف مثلا دار ولا طوموبيل ولا دير هادي، وكاينين دي بروفيسيونيل كاع كيديروها. انت يلاه شفتي واحد الطوموبيل عجباتك وهادي مع كتمشي كيجي واحد اخر كيشوفها، ولا كيقول لك راه واحد عاطيني عربون. هذيك واحد عاطيني عربون شنو كيدير فيك الحد الاقصى. راه هاد لوفر اللي انا كنعطيك عندها واحد اللي ليميتي في الوقت، راه غيوصل لواحد الوقت ما غتبقاش. هنا كيفيق فيك واحد لابريسيون. نعطيكم مثال اخر، مثلا البلاك فرايداي. البلاك فرايداي كيقول لك راه عندك واحد الوقيته غتبدا هاد لوفر غتسالي بعد كلشي كيتكب كلشي كيشري. علاش؟ هذا واحد العامل بسيكولوجيك في المفاوضه الاخوان، اللي هو الحد الاقصى ديال الوقت غادا تسالى ديك لوفر، وكلشي ما باغيش يزقل لافير. هذا هو الاشكال، كلشي باغي يربح. يعني هاد القضيه ديال الوقت لي بروفيسيونيل باش كيتغلبوا عليها بروده الدم، لو سون فروا. بروفيسيونيل عنده بروده الدم، غيبقى معاك غادي دقه دقه، واخا دير فيه لا بريسيون ما غاديش يتشد ليك. هادي سي د ليكزيرسيس، خدمه خدمه خدمه. حيت انت كتشوف انا باغي نشري ديك الارض، ولا باغي نشري ديك الطوموبيل، ولا باغي نشري هادي، وجايين الاخرين غادي يشريوه وانا راه سربي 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 سربي. دونك بروده الدم هي اللي كتكونطري. الوقت والحد الاقصى خصكم تعرفوا تجيريهم. حاجه اخرى جد مهمه في المفاوضه، شنو اللي كيخلي الشخص يتعصب ولا يهرب من المفاوضه ولا يرفوزي ديك لوفر ديالك؟ هو كيحس براسو مظلوم. الظلم الاخوان كيحس به الشخص. انا نعطيكم واحد المثال. تخيل معايا جا شي شخص سخرك، قال لك شوف غتمشي للمدينه غتقضي لي واحد الغرض فيه ربع ساعه ولا 20 دقيقه، غتجي غنعطيك 200 درهم. فعلا مشيتي قضيتي واحد ربع ساعه 20 دقيقه، جيتي عطاك 200 درهم. انت حسبتيها قلتي 200 درهم في 20 دقيقه هي مثلا في الساعه غتطلع ليا بواحد القدر مزيان، عجبك الحال ومشيتي. تخيل معايا من بعد جا عندك داك الشخص قال لك شتي داك الغرض اللي صيفطك قضيتي انا راه ربحت فيه 100 مليون في ديك 20 دقيقه. باش غتحس؟ غتحس بالظلم. هنا شنو تبدل؟ راه هي نفس الحاجه. شنو تبدل غير الرؤيه ديالك لديك السخره. انت كمفاوض وكتفاوض مع شخص، خاص الرؤيه ديال داك الشخص اللي كتفاوض معاه تحاول تبدلها ليه باش تبين ليه لصالحه. واش فهمتوني اش كنقول؟ هادشي راه تكنيك الاخوان. هاد الحلقه هادي انا اللي كنشوتي دابا عارف بان ما غيكونوش فيها لي فيو بزاف، غير اشخاص اللي فريمون انتريسي وغيستعملوا هادشي. خاص ضروري تابليكيوه. الظلم الاخوان ملي كيحس الشخص براسو مظلوم في ديك المفاوضه راه غيهرب. في المفاوضه ما عمرك تبين للشخص بان راه عندك غير شنو بغى. ضروري خصك تبينها ليه، ولكن ما تبيناش بوحدها. بين ليه بان عندك شنو بغى، وبين ليه بان راه غيقدر يضيع واحد الحاجه ولا يخسر واحد الحاجه الا ما خداش داكشي. ديما خاصك دير فيه واحد الاحساس ديال الخوف. ضروري الاخوان هذاك اللي كتفاوض معاه خاصك تونكري، كيتسمى لونكراج، تونكري فيه واحد لا سونساسيون دو بور، د الخلعه. خاص ضروري تكون. الا ما خديتيش هذا البرودوي ها شنو غيقدر يطرى لك؟
الا ما ساليناش بهاد المفاوضه شنو غيطرى لك؟ الا انت كباترون ما زدتينيش في الصالير شنو غيطرى لك؟ واش فهمتوا؟ ضروري خاص واحد لو سونتيمون دو بور، ولكن بالعقل وبالاحترام ماشي بالمضاربه. ضروري جد مهمه القضيه بالدبلوماسيه والاحترام. خاصك توري بان عندك شنو بغا، وتوريه وتحاول تانستوري فيه وتانكري فيه واحد لا سونساسيون د الخلعه ديال الا ما عطاكش داكشي اللي بغيتي. في هاد لا فيديو عطيتكم بعض الطرق ديال المفاوضه، مازال بزاف، مازال قول عطيتكم واحد 20%، مازال 80% ما نقدرش نعطيها كامله في فيديو غتجي طويله بزاف. اخوان اللي خاصكم تدخلوا في بالكم، المفاوضه هي واحد المهاره اللي تقدر تحل لك بزاف د البيبان، تقدر تدخل بها للسياسه، تقدر تنجح بها في حياتك الشخصيه، تقدر تنجح بها في حياتك العمليه، تقدر تبني بها بيزنس كبير. اللي كيعرف يتفاوض الاخوان كيحل كاع البيبان لراسو، جد مهم. كان معكم عزيز نوفل وكنتو في قناه مدرسه الحياه.